عليكم الاخوان، تحياتي واحتراماتي للجميع. ايوا الزويته تبارك الله ها هي ديال الحجرة، هذه 50 درهم خاطر تبارك الله. هذه في الاربع دولة الجامع العجاجره، ها شوف تبارك الله كي دايرة. ها السوبر ديال الزيت 50 درهم، حيد عليا ال conteneur. هذه ما كاين لا سخون ولا حتى شي حاجة، الزيت طبيعية 100% وشي حاجة المليحه برقوقيه تبارك الله. 50 درهم ديال ال conteneur 45 درهم. ها شتي الحجرة كي دايرة تبارك الله خاطره، اللي بغى شي حاجة راه 50 درهم. تنكملوا بالزيتون البلدي اللي تيجينا من قرسيف وبركان. حنا تنحاولوا هنا دائما تنحاولوا نحافظوا على شروط النظافة. الطحين في الغالب تنطحنوا بالبارد باش نحاولوا. بالنسبة للاثمنه في حدود 50 درهم، 50 55 درهم على حسب الجودة وعلى حسب الاصل ديال الزيتون. مع الزيتون ديال محلي المردوديه ديالو تكون طايحة شوية، حيت اللي بدا ابتداء من 13.5%. التكلفة ديالو تقام شوية غالية، هذا تقريبا تنديروا له حنا 55 درهم. وبالنسبة للزيتون ديال قرسيف وبركان حتى هو زيتون بلدي، هذا الثمن ديالو 50 درهم. بحكم ان هذه المنطقة معروفة بالزيتون المنتوج المحلي الاصيل. هذه 3 سنوات وانا كنتعامل مع هذه المعصره ديال الشجرة المباركة. زعما الحمد لله دائما عندهم زيت في الجودة، كنقتني من عندهم الزيتون وكنطحنو، كنحضر على جميع المراحل ديال العصر ديال الزيتون من les machines كاملين كنحضر عليهم حتى كنعمر الزيت بيدي وكندي الزويته. صراحة qualité كتبقى لي السنة كاملة، qualité ممتازة. والثمن الحمد لله العام اللي فات كان الثمن شوية مرتفع، هذا العام الثمن موجود. انا بحكم انني كنختار انا نشري الزيتون وكنطحنو راسي، تقامت لي تقريبا ما كاملاش 60 درهم على حسب الزيتون انا اخترته وانا طحنته راسي. وكنشكركم. شحال خويا هذا الخير هذا؟ هنا عاطين 5 دراهم 50 فرنك. منين هذا الخير هذا؟ منين؟ ها؟ خلفية. خلفية تبارك الله، اللهم بارك. خير تبارك الله كيف ما كتشاهدوا خيرات سيدي ربي، الخير راه واجد. وانت اش قلتي ليهم خويا؟ قلتي ليهم حتى شي حاجة؟ قطعتي شي حاجة انت؟ انت كتسنى في السوق. واللهم يسير لك خويا، اللهم يسير. الخير موجود اللهم بارك. 5 دراهم 50 فرنك. طحنتو منها خويا؟ لا مازال. هاد الاخ قال مازال ما طحن منها، يلاه بداو. واللهم يسير خويا، الله يجيب التيسير خويا. وعطاوك شي حاجة الثمن؟ 105 ريال. عاطين 5 دراهم 25 فرنك. واللهم يسير لك خويا، الله يجيب لك التيسير تبارك الله. انتم كيف كتشاهدوا الخوت، الخيرات راها واجدة. شحال ورا الاخ قال لك باقيين راه طحنوا منها وباقيين ما مشاوش جابوه من الطاحونه، باقي ما عندوش، باقي ما عندوش فكرة. هذا الخير راه باين غادي يعطي، هذا الخير مثلث راه غادي يكون فيه الخير ان شاء الله. بالحق يا عبد الله عاطي 105. ما قلبنا نتغوت معاك. لا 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 105 ندير. انا بغيت انا ندير ولا عطينا هذاك 105. تبارك الله على السي رويشه. 105 لا غتعطيها سالا. كاين في الحيوان. قلت لاش سير نربح. كما خايفين عمل كله. انا في 120 لا جاب الله. لا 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 20 متر 20 متر 120 لا لا 15 لا 15 لا. يلا الله يعاونك. الله يعاونك. منين خويا هاد السلعة هادي؟ ساسيمات. ساسيمه. بلديه والله الا بلديه. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. خيرات خيرات. كتشاهدوها. سيدي بغينا نبيعو ليه لا ما شحال عطيتي رويشه؟ انا عطيته 120 في الرهنه، هذا الرجل عطاه 125 لحق لي. هادشي ما ولهذا الراجل انا واخا نشريها مفرغة، هذا الراجل راه عندي. الله يحفظك. تماما. مرحبا بيه. تبارك الله. هذا هو اللي يسالني، وإلا حق عليه راه 125. هو ما بغاش. وما راه حبات القايه ديال المنارة، هذه هي المنارة الحقيقية. هذه هي المنارة. هذه هي المنارة الحقيقية. علاش انا دويت؟ منين اخويا هذه السلعة منين؟ والله الا تتعرف الزيت منين؟ تنعرف ليا لاله برحيت عن راجل دبلومات في الزيتون. حيت اصلا النهار هذا فعلا المنارة، هذا السميت والله الا هذا السيد سبحان الله. ياك لاله. يسمي راجل دبلومات تجي عامرة غنوريك. تجي عامرة غنوريك سيم راجل دبلومات انا. تبارك الله تبارك الله. السلام عليكم. جماعة سيدي أحمد شريف إقليم وزان. الزيت البلدية الطبيعية الحرة الأصيلية 45 درهم هاد السنة. الخيرات اللهم بارك. أي واحد بغى شي حاجة ولا بغى ديك الشي بالجملة ولا كثير ولا قليل، بغيتي تحضر عليها تطحن وتعصر عليه يدك، مرحبا بك. أجي عندهم كل شيء، الخير موجود، الأكل الشراب كل شيء متوفر، كل شيء هنا بجماعة سيدي أحمد شريف قيادة سيدي بوصبار إقليم وزان. كما كيف قلت لكم الخط هو 45 درهم، والنمرة التليفون مع الفيديو نخليها لكم.